السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم رضا، واليوم راح نحل مشكلة عدم وجود صوت في لعبة فايف نايت ات فريدي. طبعا راح اطلعها ما بيها صوت. طبعا راح احط شاشة صغيرة. بس ما شفتوا، ما بيها اي صوت. نطلع منها. طبعا الحل مالتها تطلع اول شي الاعدادات، تدوس على الاعدادات اللغة تبدلها اي لغة، تطلع اللعبة. طبعا نفس ما شفتوا الصوت واضح كلش. طبعا وهنا تنتهي حلقتنا هذا اليوم، ولا تنسوا اللايك والنشر والسبسكرايب. إلى اللقاء.